وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له جل عن الشبيه والمثيل والكفء والنظير وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه وأمينه على وحيه أرسله ربه رحمة للعالمين وحجة على العباد أجمعين فهدى الله تعالى به من الضلالة وبصر به من الجهالة وكثر به بعد القلة وصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله الطيبين وأصحابه الغر الميامين ما اتصرت عين بنظر ووعت أذن بخبر وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا مات الإنسان انقطع عمله إلا من ثلاثة: إلا من صدقة جارية أو علم ينتفع به أو ولد صالح يدعو له. رواه مسلم. رئيس الحفلة الميمونة، أساتذتي الكرام، أصدقائي ورفقاء دربي، حضرت أمامكم لأقدم كلمة تعريفية حول المكان الذي آوانا وضمنا ضم الأم الحنون وربانا فترعرعنا وتنشأنا فيه، أعني جامعتنا الحبيبة، جامعة العلوم الإسلامية الفريدية. أيها الإخوة، إنها جزيرة العرب، ساد الأرض جهل التعامل والسلوك، حيث تندلع نيران الحروب الدامية المبيدة بأتفه الأسباب وتستمر إلى آماد طويلة وتقود البشرية إلى الدمار الشامل والهلاك المستوعب. وسيطرها الظلام العقدي، حيث تطأطأت رؤوس أشرف المخلوقات أمام آلهة منحوتة من الأحجار ومصنوعة من الأخشاب ومسوغة من الحديد. سجد خالق الأوثان والأصنام أمام مخلوقه الذي خلقه بنفسه، وغمر الغبراء الظلم والضيم، حيث وأدى الناس أفلاذ أكبادهم التي ركبت من لحمهم ودمهم، فلم يلين قلوبهم المتحجرة أنين النسمات الموؤودة، وأوبق البشر أبناء جلدته فلم يذب أكبادهم آهات النفوس المعتوبة. تمشي البشرية خبط عشواء بلا انتظام على دروب اختفت معالمها وامتحت سماتها، لأن أنوار الوحي انطفأت منذ قرون طويلة ونضبت ينابيعها منذ أزمان مديدة تقدر ب571 سنة فأكثر. أرسل الله عز وجل في مثل هذه الأوضاع نبياً نزع البشرية من ظلمات الجهل وقادها إلى نور الوحي، ألا وهو خاتم الأنبياء والرسل، سيد الكونين محمد صلى الله عليه وسلم. وأسس معهداً علمياً في دار الأرقم ابن أبي الأرقم ليتعلم الجيل الذي حظي بتناول أضواء معارف الوحي من مهبتها وباقتباس أنوار الرشد الإلهي من مبعثها. فدك الذين تلمذوا على النبي صلى الله عليه وسلم صخور الطغيان وكشفوا ظلام الجهل ومزقوا أستار الظلم وحملوا راية العلم والإيمان وانتشروا في أرجاء العالم المعمورة وشرقوا بها وغربوا، وفي النهاية ترفرفت على الغبراء والخضراء. أيها المستمعون الكرام، إنها شبه القارة الهندية، أنشبت الفرنجة براثنها في جسدها، وينزف جسد الأمة الإسلامية القاطنة فيها دما، نزعت عنها حكمها الذي استمر على مدى 10 قرون بعد قيامها فيه، تلو بعثة حجاج بن يوسف الثقفي برئاسة ابن أخيه الشاب الناشئ محمد بن قاسم. التاريخ شهد للإسلام تطوراً وازدهاراً بمر الأيام. قد أدركت شمس الإسلام أفولاً بعد تسلل الفرنجة المشؤوم بحيلة إنشاء العلاقات التجارية، وتصدت بالقيم الإسلامية والخلقية والعقدية والخلقية، وهتكت عرضها ودمرت النظام التعليمي السائد في شبه القارة الهندية،
وأدى الأمر إلى القضاء على الهوية الإسلامية لمسلم الهند، فوزع حجر الأساس لمدرسة دينية سميت بدار العلوم ديوبند 15 من محرم سنة 1283 من قبل الشيخ محمد قاسم النانوتوي والشيخ رشيد أحمد الكنكوهي وغيرها من العلماء الكبار. وابتدأت الدراسة من مدرس محمود وتلميذه محمود حسن الديوبندي الذي سمي بشيخ الهند لاحقاً. يهدف تأسيس دار العلوم إلى الحفاظ على الكيان الإسلامي والدفاع عن الهوية الإسلامية لمسلم الهند ونفخ روح الإسلام في متبعيه بإنشاء توعية دينية فيهم وبإيقاظهم عن سبات الغفلة وغفوة التناسي. دار العلوم صارت تعبيراً صادقاً عن إقامة ثورة علمية حفظت تراث الأمة العلمية وعن مجابهة عدو متسلل ماكر في كل صعيد وعن محاولة الإرجاع إلى الأمة مجدها. ولم تبقى دار العلوم يحيطها جدران، بل صارت آفاقية وتشكلت حركة علمية دينية سياسية تقدم خدمات جليلة إلى البشرية في الأصعدة كلها. وانتشر من استقى من المورد العذب في كافة نواحي العالم وضواحيها، وقدم جهوداً مثالية وتضحيات جبارة يرجع تاريخها إلى بداية الإسلام. أيها المستمعون الكرام، إنها عاصمة باكستان إسلام آباد، وقبل نقلها من كراتشي إليها بسنة، أي سنة 1966 للميلاد، أرسل الشاب المتخرج الشيخ عبد الله الغاذي الشهيد رحمه الله تعالى من أورمه بلوشية إلى إسلام آباد ليتولى مسؤولية الخطابة والإمامة في المسجد الجامع المركزي المسجد الأحمر. شاب يحمل في جنوحه قلباً دفاقاً ينبذ بفكرة خدمة الإسلام والمسلمين ويخفق بتوية نشر الإسلام في العالم، فأسس مدرسة ووضع حجر الأساس بيد مؤسس الجامعة العلوم الإسلامية بنور تاون كراتشي الشيخ محمد يوسف البنوري رحمه الله تعالى سنة 1966 للميلاد. تطورت الجامعة وضاق مبناها لعطاش العلوم الدينية، ومست الحاجة إلى نقلها إلى مكان أوسع يفي بحاجة طلبة العلوم الوافدين من أطراف البلد الشتى. فقام الشيخ عبد الله رحمه الله تعالى بإعمار المبنى للجامعة بمساعدة خلص الإخوان والخلان السيد جعفر والسيد الحاج محمد أختر حسن، والعقيد الإدميرال السيد محمد شريف، بين المسجد ملك فيصل وبين حديقة الحيوانات بقرية دوك جيوان القديمة. والموقع الحالي للجامع هو الشارع الخامس قطاع إيسب، وسميت بجامعة العلوم الإسلامية الفريدية. أيها الإخوة، أسست 3 معاهد تعليمية ومدارس إسلامية مع التباعد الزماني والمكاني السهيق دون التغاير والأهداف. فالجامعة الفريدية هي إحدى تلك المدارس المنتشرة في البلد، لها اتصال بالمدرسة التي أقامها النبي صلى الله عليه وسلم في دار الأرقم ابن أبي الأرقم، ولإقامتها نفس تلك الأهداف التي لأجلها أقام سيد الكونين تلك المدرسة. أيها المستمعون الكرام، إن الجامعة العلوم الإسلامية الفريدية تخطو إلى تقدم وازدهار بمر الأيام. بقيت زماناً وهي خاملة الذكر يدرس فيها عدد من طلاب تلمذوا على كبار العلماء الربانيين. إن نجاح المشاريع تحتاج إلى جهود متعاقبة، فالجامعة نالت حظاً وافراً حيث وجدت على مر السنين الطوال من يوم تأسيسها إلى يومنا هذا نفراً ما كان هممهم إلا تطير الجامعة. فالنبتة التي زرعها الشيخ عبد الله الغاذي الشهيد رحمه الله تعالى قام عودها واستحكمت جذورها وانشعبت فروعها وتورقت أفنانها وأثمرت أغصانها، وتشكلت بدوحة
تغدو إليها أطيار حافظ الفرقان، وتروح إليها عسافير حامل راية علوم السنة والقرآن، بفضل الاعتناء الشيخ بها وبفضل سقي هؤلاء المتفادين من عرق أجسادهم ودماء قلوبهم إياها، وصارت فريدة كاسمها، وأصبحت في عداد تلك أكبر جامعات البلد لها اتصال لها سبق في مضمار التعليم والتربية، ويشهد على تفوقها في مجال التعليم عدد شرف يتراوح ما بين 35 إلى 40 قد نالها طلاب هذا المنهل على مستوى البلد والأقاليم على حد السواء. أسأل الله عز وجل أن يديم الجامعة ويقبل جهود القائمين بها ويحفظها من شر الأعادي. أكتفي بأبيات قالها الشاعر معروف الرصافي: ابنوا المدارس واستقصوا بها الأملا حتى نطاول في بنيانها زحلا، وجودوا عليها كلما درت مكاسبكم، وقابلوا باحتقار كل من جهلا. أن كان للجهل في أحوالنا علل فالعلم كالطب يشفي تلكم العللا. هذه مدارسكم شروى مزارعكم فأنبتوا في ثرائها ما علا وغلا. أكتفي بهذه الكلمات، وفقني الله وإياكم الشكر بنعمه التي لا تعد ولا تحصى، وقليل من عبادي الشكور.